السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شهيوات فاطمة الزهراء المبتدئات. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم مسمن معمر من يد ماما الله يخليها ليا بطريقه جد مبسطه وبحشوه رائعه. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه. اذا اول حاجه غادي نقدم لكم المكونات اللي غادي نحتاجو بحال ديما، غتشوفوهم على الفيديو. غادي نعجنو بما دافي حتى غادي نحصلو على عجينه لينه. من بعد غادي نخليوها ترتاح ونشكلوها على شكل مسمنات ونغطيوها بالسلوفان بما وجدنا الحشوه. دابا غادي نوجدو الحشوه، نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير.
اذا من بعد ما ارتاحت العجينه ديالنا غادي نبداو باول وحده درناها، غادي نبسطوها بهذا الشكل. من بعد غادي نوضعوا فيها الحشوه الوسط وغادي نسرحوها. للتذكير فقط، فانا الحشوه اللي استعملت فهي اختياريه، ممكن تستعملوا اي حشوه يعني على حسب الذوق ديالكم، كتبقى اختياريه. غادي نسرحوا الحشوه وغادي نسدوا الجوانب الاربعه ديال المسمنه وغادي نسدوها بزيتونه. هذا هو الشكل ديالها. غادي نعاود وحده اخرى بنفس الطريقه، غادي نبسطوها نحطوا الحشوه الوسط نسرحوها، وكذلك نجمعوا الجوانب الاربعه بزيتون. اذا انا غادي نكمل بنفس الطريقه كاع المسمن اللي عندي، نتلاقاو من بعد. اذا من بعد ما كملت كاع المسمن اللي عندي غادي نوريكم باش غادي ندهنوه. عندنا صفر ديال البيضه، وعندي بعض قطرات ديال لاصوص ديال الصوجا، غادي نخلطهم وغادي ندهنوا بهم كاع المسمن اللي عندي، كيعطيهم واحد اللون يعني ذهبي كيجي زوين. انا غادي ندهن كاع المسمن اللي عندي حتى غادي نسالي وغادي ندخلو الفران ونتلاقاو في النتيجه النهائيه. اذا من بعد ما طاب المسمن ديالي هذه هي النتيجه النهائيه ديالو. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه، فهو كيجيب بعجينه قطنيه يعني كيجي رطب بزاف، تقدروا تحتفظوا به حتى اليومين 3 ايام. ونتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم. ما تنساوش تدعمونا بجيم وبارطاج، وما تنساوش تابوناو في لاشين ديالنا وديروا تفعيل الجرس. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.